الحكاية تاع اليوم يعيطولها شعر الميتة. ما أيها الناس على بالي توحشتونا أنا، بصح شابان نديرلكم حتى أنا توحشتكم. أيا طفيو لي ذاك الضو وروحوا ساميونا منا كيما موالفين، لا يكون شي نسيتونا لنا. أيا المهم أي حكموا بلايصكم وغطيو رجليكم من تحته، لا يعود كاش ما واحد يدغدغ لكم رجليكم من تحت. أنا قلت لكم هيا مالا نبداو. كان يا مكان في قديم الزمان في واحد البلاد بعيدة بعيدة هاد البلاد، والنسان تاع هاد البلاد هذو معروفين بشعورهم طوال وملاح بزاف. النساء يعني قليل وين تلقى امرأة شعرها ماشي مليح. ثم في ذيك البلاد معروفين شعورهم طوال ومسبسبين ويتهلاو فيه مغاثين، حتى ولاو يبيعوهم يخدموا بيهم كيما نقولوا، شعورهم يخدموا بيهم يبيعوهم مصيريفه. هاي مالا يا نانا عزيزتي، وفي هاد البلاد كاينه واحد المرأة معروفة بزاف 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 بشعرها. هي مسكينه فقيرة قدها قد الحال، عايشه هي وراجلها. واش هو الناس كل تهدر على شعرها في وسط هذوك الشعورات نتاع النساء كل. هاد المرأة زي شعرها كحل كحل توت وطويل يتكركر وغاثي ورطب، ووقتها كل تفوتو في شعرها هكاك تمشط فيه تمشط فيه ديما تمشط فيه وديرلو في الزيوتات وتشتي شعرها بزاف بزاف. وكانت عندها طبيعة كل منين تجي راح ترقد تبدا تمشط في شعرها وتغني واحد الاغنية. هيا وكي تكمل دير ظفرة طويلة وتروح ترقد. واش هو هاد المسكينة هذه كانت مريضه، كان عندها مرض القلب. نايها نانا عزيزتي، هيا مالا وشرطوا عليها دير عملية. واش هو الصوارد ما عندهاش هي وراجلها، الدراهم ما كانش. ينوض راجلها واش يقولها؟ يقولها يا مرأة انتي اللي يتلاقاك البرا في الطريق يعطيك سوبه مليحة في شعرك. قالها بيعيه ونديروا هاد العملية هذه تاع القلب تتهناي. قالت له والو، قالت له والو، قالت له حتى كي نموت شعري هذا ادفنوه معايا وحل عينك تبيع لي شعري. هاني قلت لك. قالت له صح، قالت له شعري خير من صحتي. قالت له ما يهمنيش. مهووسه بشعرها، كشغل عندها شعرها هو حياتها كل تموت عليه، كشغل هذيك هي الحاجة اللي تفرحها. هاي مالا انا عزيزتي فاتوا ليامات وجاو ليامات، فاتوا ليامات وجاو ليامات. هي حبس قلبها المخلوقه على غفلة وخلات وصية لما ليها ولراجلها، قالت لهم عندكم لا تبيعوا لي شعري ادفنوه معايا. هاي المهم ينوض راجلها هذا كي يطلعو يهبط يطلعو يهبط، قال دوك المخلوقه ماتت وانا عندي الديونات. هيا واش يدير؟ ينوض يحكم يروح عند هذوك النساء اللي غسلوها، قال لهم راهي وصاتني المرحومة باش نحي شعرها هذا نبيعو ونستفاد منه. ايه هايا مالا واش يديروا؟ حكموها كسلوها، هي هكاك ميته زرقاء وشعرها طويل كحل مسبسب. يا لميمه ويخش فيها المقص في شعرها، بداو يقصولها في شعرها وهما قد قد بداو يقصولها في شعرها. وش نقول لكم بالضوا، وبداو يروحوا ويجيو. وهذيك المخلوقه طلقت واحد الصوت كي شغل بكيه، كشغل نازعت واحد التنازيعه طويلة، كشغل واحد هزها وخبطها تنفضت هذيك الميتة تنفضت. هذيك المخلوقه اللي كانت تقصلها في شعرها طلقت ذاك المقص وراحت تجري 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 عند الطبيب. قالت له اجري اجري راهي تحركت هذيك المخلوقه وطلقت واحد الصوت لا يكون شي ماشي ميته، ماتت بالخلعه. جا الطبيب يجري بدا يفحص فيها هذيك الميتة هذيك، وقال لهم لا، قال لهم هاد الحوايج هذو يصراو ساعة ساعة مع الموتة كيخرجوا صوات ولا يتحركوا حركة كيما نقولوا لا ارادية. قال لهم ما تخافوا ما والو، قال لهم المخلوقه هذه راهي ميته ودايم الله. هاي المهم رجعت هذيك المراة كملت تكسرها في شعرها، بصح قلبها كان مقبوض عليها. ومن بعد كي تولهت مع وجه هذيك الميتة شافت ملامحها كشغل تبدلوا ولات غضبانه. هاي كملت بالزربان حات لها شعرها جا طويل وش نقول لكم، وراحت طول مدته لراجلها. قالت له هي امانتك يا بالسلامة بالعافية، وراحت. ها المهم دفنوها وداروا الجنازة كما نقولوا وخلاص قطعت البنديره وتفرقوا المداحه. راح راجلها للدار حكم هذاك الشعر، حكموا كل مع بعضاه، هيا مشطو ووجدو وخلاه في بلاصتو باش غدوه من ذاك زعما يروح يبيعو. هاي داتو عين الظلمة، لا خلات عليه الدار فارغة وما عندهمش الولاد. هيا حوا حط راسو رقد، هيا رقد زمان هكا وش يسمع الصوت تاع ماتو تغني في الغنية اللي مالفة تغنيها كي تعود تمشط في شعرها، كل ليلة تغني هذيك الغنية كي تعود تمشط في شعرها. حير هذاك الراجل قال وش هو هذا. المهم تغني هو ناض من بلاصتو يمشي بالشويه في ذيك الظلمة، يمشي بالشويه حتى نوصل للدوش. هيا واش يلقى مرته واقفة قدام المراية ولابسه روبه تاعها هذيك البيضة اللي ترقد بيها وشعرها طويل يتكركر، وتغني وتمشط في شعرها، تغني وتمشط في شعرها. هيا ملاكي قدم عندها، دارت عنده عينيها كل كوحل وتمشط في شعرها وتغني، ومن بعد شعرها هذاك بدا كل يطيح، وتقدم عنده هذاك الشعر يطيح، تمشط فيه هي هو يطيح حتى ولات تمشط في الجلدة تاع راسها، وبدا القيح والدم يسيح من هذاك راسها. وتقدم عنده وعينيها كل كوحل وتغني، تقدم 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 تقدم، هو مات بالخلع يعيط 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 حتى نفاق لقى روحو يحلم. وقفت له المخلوقه في المنام، لقى روحو عرقان من الخلعة. من بعد كي دار توله عند هذاك الشعر شاف فيه، ايا وقال غدوه صباح ربي لازمت لي نوض باش نروح نبيع هذاك الشعر. هيا المهم ما ركدش، بقى يتقلب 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 حتى للصباح، راح يمشي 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 يمشي، راح عند واحد الحفافه معروفة في ذيك البلاد، تجيها غير فلانه وفلانه. المهم طبطب عليها، قال لها عندي هذا الشعر هذا، قال لها مولاتو حابة تبيعه. شافاتو حلت فمها هذيك الحفافه هذيك، قالت له بشحال؟ قالها بهكذا. قالت له اطلب وزيد، الشعر هذا غاثي انا النواة باش نقول لكم طويل ويبرق وحده. عجبها هذاك الشعر وقالت له جيتني في وقتك. قالت له غدوه عندي عروسه ناس بزاف كيما نقولوا كاين لهم، وقالت لها ركبي لي الشعر، قالت له جيتني في وقتك. المهم شرات هذاك الشعر، سرحاتو ومشطاتو وفرقاتو هكذا وعلقاتو وجداتو للعروسه نتاع غدوه من ذاك اللي راح تجي باش تمشط عندها لعرسها. هيا مالا هذاك الراجل هذيك الميتة رجع راح يروح، وهذيك الحفافه قفلت المحل نتاعها. هيا مالا غدوه من ذاك كيما العادة ذيك الحفافه وصلت للمحل نتاعها، حلت الباب، هيا شمت واحد الريحة كشغل تاع التراب. هيا ومن بعد تولات فوق الطابله واش تلقى هذاك الشعر مضفور ضفره طويلة وملهوث ومحطوط فوق الطابله وتضرب منه ريحه الكافور. هي لحمها الشوك، قالت وش هو هذا؟ قالت خيانة البارح هذا ما ظفرتو ما والو، علقتو فراد. قاعدة تخمم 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 وحست كشغل ماهيش وحدها في هذاك الصالون تاعها، حست كشغل واحد راهو قدامها. يا هنا عزيزتي، هي هكذاك تخمم زمان هكا وتجي داخله العروسة. الله الله وش نقول لكم، هذيك العروسة عندها الصوارد لاباس عليها، وجات باش تمشط عند هذيك الحفافه المشهورة. المهم نسات هذيك الحفافه الشي اللي صرا، وبدات تماكي لهذيك العروسة وبدات تمشط لها وتركب لها في ذاك الشعر. وش نقول لكم، جات بوبيه وزاد ركبت لها هذاك التاج فوق هذاك الشعر، جا شعرها طويل ومسبسب. وش نقول لكم، اللي يشوفها يحير فيها. ولبست هذيك الروبه البيضاء، الله الله بهذاك الشعر، بهتوا فيها اللي شافوها، بهتوا كل جات تهبل انا. المهم راحت ودارت عرس كبير، الله الله بهذاك الشعر يتسبسب. هيا زمان هكا ويدخلوا الطبال هذوك يطبلوا يطبلوا يطبلوا. هيا وهذيك العروسة تنوض لها حالتها، ناضت تهولت كي شغل حاجة ركبت فيها، وبدات تشطح وتتهول، تشطح وتتهول، وبدات تتهز رجليها عاد يتهزوا من الارض بهذيك الروبه البيضاء والشعر. تشطح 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 حتى نطاحت داخل. المهم بشوية بشوية نوضوها، عطوها الماء تشربوا منه. قلت لهم ما على باليش واش صاري، قلت لهم ما على باليش واش صاري، بالك من الفرحة بزاف. المهم انا كملوا العرس، هيا كل واحد راح لدارو، وديك العروسة روحت مع راجلها للدار. هيا وخلاص، وهنا تبدا الحكاية مع العروسة المخلوقه المسكينة اللي ركبوا لها الشعر نتاع الميتة. فاتوا 3 ايام على عرسها. واحد الليلة هما راكدين هي وراجلها. هيا في الليل خلاص راجلها يسمع في صوت نتاع مرا تغني، حار ما فهم فيها والو، حل عينيه ما لقاش مرتو قدامه. هيا هز راسو قدام هذيك la coiffeuse تاعها ولا واشن، ويشوف في مرته واقفة وتمشط في شعرها ودايره على الحيط، وذاك الشعر طويل ومسبسب، شعرها طويل كحل كما كانت دير الاخرى بعد الميتة هذيك. ناض عندها بشوية، قدم عندها، يلقى عينيها كوحل خلاص، وتغني وتمشط في شعرها ودايره على الحيط. بشوية زمان وتدور عنده متبسمه. هو من الخلعة شغل زعزعها هكا، قال لها نوضي واش بيك، شغل عيط عليها. خطفت هي، حلت عينيها، قالت له واش كاين واش كاين؟ قال لها راكي كنتي كي مهبوله تغني وتمشطي في شعرك، واش بيك؟ قالت له ما على باليش، قالت له مانيش مورفه نحلم هكا. قال لها واقيلا كنتي تحلمي. هيا المهم رجعوا لبلاصتهم رقدوا. غدوه من ذاك ناضوا باش يفطروا الصباح، قاعدين على الطابله ومرتو غير قاعدة وسارحه شارده خلاص، وتخمم تخمم تخمم تخمم، ولحمها شغل قاعدة تحك فيه لحمها وفي شعرها. قالها وش بيك؟ قالت له ما على باليش، صبحت عندي الحكة. قالها بالكش من الشعر هذا اللي راكي مركباته؟ قالها روحي نحيه. زمان هكا الضوء عنده شعلت فيه. قالت له الشعر هذا غالي غالي، قالت له مليح كيما راك تشوف فيه. قالت له ما تزيدش تجبد لي عليه. قالت له déjà الحفافه، قالت لها 15 يوم وروحي نحيهولك. هيا وهذاك الراجل شاف في مرتو كيف حلت عينيها، كي شغل تبدلوا الملامح تاع وجهها. هيا قال واقيلا لا يكون شي غير من التعب تاع العرس. المهم هيا مالا مع الليل هكذاك جا من الخدمة، حطت له الماكلة، هي كي توله مع السحن لقاه معبي بالشعر. راح عندها ال chambre يجري باش يقولها وش هو هذا، لقاها واقفة عند المراية وطمشت في شعرها طمشت في شعرها طمشت في شعرها. هيا مالا قدم عندها يهضر معاها، هي خلاص تمط فيه. قدم عندها واش يلقى هذاك الشعر بدا يطيح في الارض. هيا والدود كي شغل قدم عندها لقى الدود في راسها، تخطف وحار. حكمها هكا قالها اسمعي، قالها غدوه لازم تروحي تنحي هذا الشعر، قالها ماهوش مليح. شافت فيه هكذا، قالت له خلاص، قالت له غدوه ما تخدمش الحفافه، قالت له بعد غدوه ونروح. خيرت انها تنحي هذاك الشعر. هذاك الراجل بقى يشوف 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 وناظرها هكذا طبايب في جسمها هذيك المراة مسكينه، وقاعدة غير تحك تحك، وكي يهضر معها راجلها تشعل فيه. هيا المهم ركدوا هذيك الليلة. هيا غدوه من ذاك بكر هذاك السيد ناض نوض مرته قالها قولي لي الحفافه اللي درتي عندها الشعر. قالت له الحفافه الفلانية. ناض بكر يفتش عليها يفتش عليها يفتش عليها، لقاها ماشي حاله. يمشي ويسقسي يمشي ويسقسي يمشي ويسقسي، راح لها للدار. قالها انا مرت راجل فلانه. قالها قولي لي منين شكون اللي باع لك هذاك الشعر اللي ركبتيه لمرتي؟ قالت له وانا وين عن بالي؟ قالت له واحد الراجل على بالي بلي ساكن هنايا في المدينة. قالت له روح سقسي انا وين عن بالي انا. المهم هذاك الراجل خلى مرته وحدها في الدار وراح يسقسي يمشي ويسقسي يمشي ويسقسي يمشي ويسقسي، حتى صدفة تحط في بي هذيك اللي ماتت الاولى، هذيك اللي ماتت. قال له كش ما تعرف واحد هنايا يتاجر بالشعر. هذاك الراجل بي هذيك الميتة تفلق بالبكا. قالت له، قال له واش بيك؟ قال له الاخر، قال له فكرتني ببنيتي. قال له ماتت، وقال له خلات لي وصية وقالت لهم عندكم لا تبيعوا لي شعري كي نموت. وينوض راجلها ينحي لها شعرها كي ماتت، وناض باعو. ينوض هذاك الراجل هذيك العروسة، قال له وين جهة ساكن راجلها هذا؟ هيا مالا نعت له الدار وبدات تظلم الحالة في الليل. يمشي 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 حتى نلقى دار هذيك الميتة الاولى باش يشوف راجلها هذا. هيا مالا كي وصل عند هذيك الدار لقى الباب محلول والظلمة لداخل. لا دخل الدار لقى هكذا الحوايج مكسرين وريحه كي شغل الريحة اللي شمتها هذيك الحفافه، ريحه الجيفه، ريحه التراب، ريحه كل شيء. هيا هو هكذا كيعيط يا مالين الدار، واحد لا بغى يجاوب. زاد قال يا مالين الدار، واحد لا بغى يجاوب. زمان ويسمع الخبطه الفوق. حكم طلع في السكاليات بشوية بشوية، دوقه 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 دوقه. زمان وش يسمع؟ يسمع في صوت مرته هي اللي تغني في ديك الاغنية اللي مرفه تغنيها. قال وش هو هذا صوت مرتي؟ خي خليتها في الدار، وش هو هذا؟ المهم يمشي ويتبع في ذاك الصوت، يمشي ويتبع في ذاك الصوت حتى ندخل لل chambre. هيا تخيلوا في ميزكم انتوما واش يلقى؟ يلقى راجل هذيك الميتة الاولى معلق مخنوق بالظفره تاع الشعر هذيك، بالظفره نتاعها، ولقى مرته قاعدة هكذا على ركايبها وشعرها كل ما كانش، والجلد نتاعها مقيح وعينيها كل كوحل، وتدوح هكذا وتغني في هذيك الغنية وتمشط في الجلدة نتاعها هكذاك كيما دارت هذيك المراة الميتة هذيك في المنام نتاع راجلها. هذيك الميتة اللي ماتت واللي ركبوا لها شعرها في العروسة، كي ركبوا لها شعرها ناضت سكنتها وناضت انتقمت من راجلها وراحت خنقاتو بالظفره نتاعها باش يلحقها للقبر. هذاك الراجل مسكين هبل على مرته، ومرته هذيك لازم يجريو عليها، سكنتها هذيك الميتة. المهم وخلصت عليهم كل ما عباليش كيفاش. اي هنانا، وهذه هي الحكاية. انتم اللي تكونوا نهار وانتم تركبوا في الشعور، يعني قلت لكم انا دبر راسكم، ما عندكم لا تطفر فيكم هذيك الساعة تحكموا غير الشعر. يا هنانا عزيزتي، ايوا هذه هي الحكاية نانا، وما تتبعوش بركايه، وهذه غير حكاية. ايا ما على باليش قادرة تكون صح. ايا بالسلامة بالعافية، تصبحوا بخير. شبان نزيد ندير لكم انايا، bye bye.